عليكم البنات، لاباس عليكم؟ مرحبا بكم عندي في قناه تعليم خياطه ملاك. راني رجعت هما الكتيفات اللي لقيتهم لكم المره اللي فايته. دابا غادي نوريكم الطريقه باش تلصقي الكم هنا في الدوره. اول حاجه نوريكم كي ديروا تنبلوا نفس الشيء اللي وريتكم في الكتاب. كندخلوا سنتيم ديال الخياطه ونبقاو دايرين مع هاد الدوره ديال اليدين بهاد الطريقه. تنكملوا الدوره ديال الكم ديالنا بهاد الطريقه. هيا هاديك السنتيم اللي كنت خليته في الكتف غادي ندخلو نتمشاو حنا دايرين مع الدوره ديال اليد. خص الاسباس يكون نفس داير سنتيم سنتيم. البنات اللي عاد مبتدئين يقدروا يعبروا بالماط باش يجي هذاك الشيء مريقل. الجلابه في الوساده باش نبديو نلاقيو لكم نديرو بهاد الطريقه، الثوب على جوج، اليد ديالنا على جوج، ونحاولوا نوضحوا النصف ديال اليد ديالنا بهاد الطريقه. يعني ها هو النص ديال اليد ديالي، نجي لهنايا نثبت النص ديالي مع الكتف ديالي مع الكتف بهاد الطريقه. ها هي الكم اليد ديالي دايره، يعني نجيب الثوب الجلابه ديالي وندور على حسب هكا. دابا غادي نبدي الملاقيه ديالي من هنا ونبقى دايره معها حتى لهنايا، ونرجع عاوتاني نبدي من هنايا نولي دايره مع اليد باش الديفو الا كان شي ديفو يخرج هنايا. وعلاش كنبديو في الوسط؟ لان الا بدينا منا وجينا طالعين يقدر يخرج الديفو في جهه وحده، يعني اليد كتجي عوجه. ها هو الكم ديالي، هي الجلابه الدوره ديالها، ها هو الوسط اللي بينتو نحيدو. دابا ندخل الابره ديالي في الثوب دائما من التحت، ندخل الابره في الخيط ديالي ونضرب هنا في الكتف الخيط دائري لتحت. الملاقيه كما وريتكم في الدرس الاول، ندير الخيط دائري الفوق نكون هذيك العين اللي كتكون في الوسط. دابا غادي نخدم عادي. دابا نضرب في هاد العين الخيط دائري لتحت ونبقى بهاد الطريقه. ملي نبغي نضرب الفوق ندير الخيط دائري لتحت، نرجعو الفوق ونضرب في وسط العين وندخلها في وسط العين. عاوداني الخيط الدائري الفوق ملي نكون باغيه ندير الدور ديالي لتحت، ندير الخيط الدائري ونضرب في العين بهاد الطريقه. نبقى نخدم
وما حدي انا نخدم وانا دايره باليد، ماشي كنسرح الثوب هكا ونخدم ندور معاها، فهمتي؟ الخيط الدائري لتحت نضرب في العين، الخيط دائما لتحت نضرب الفوق في الثوب، عاد نرجعو الفوق نضرب في وسط العين الخيط الدائري، يبقى الخيط الدائري الفوق. ممكن باغيه نضرب في الثوب لتحت، نضرب في الابره بهذه الطريقه، الخيط الدائري يبقى لتحت، نضرب في الثوب ونرجعو الفوق ونضرب في وسط العين بهذه الطريقه، نضرب نحتني الخدامه وانا اللي كنضرب هذا الثوب. نتمنى تكونوا فاهميني. دابا غادي نبقى هكا نخدم، نبقى دايره هكا مع الثوب حتى نوصل للقنت ديالكم، ونرجع معكم كي نوريكم الطريقه، نسيكم الاخر ان شاء الله. راني كملت الدوره ديالي ديال اليد. شتو البنات، هيا شط لي انايا واحد شويه، غادي نوريكم من نوليو لهنا باش نلاقيو، غادي نرجعكم كي ديروا باش تريقلوا هنايا اليد ديال اليد اللي لقيت. هاد الدوره كتجي هكا دايره. دابا غادي نرجع الثوب، نرجع الجلابه ديالي لهنا والدوره ديال اليد، ديك النص اللي باقي اللي ما خدمتوش بهذه الطريقه. نثبت الفرايد ديالي في الكم الاول، هو داير يعني الكم هو اللي نثبتو في الاول اللي مساده، عاد نرجع الجلابه لعندو. دابا غادي نبدل نلاقي معكم هاد الجهه، غادي ندخل الابره ديالي هنايا، ونرجع لهاديك الغرزه اللي خدمتها ندير الخيط الدائري وندخل، عاوتاني نضرب في الثوب الفوق، غادي يكون عندي دائري لتحت، نرجعو الفوق ونضرب في الغرزه، ونبقى نخدم الملاقيه ديالي بطريقه عاديه. نضرب في الغرزه، نرجع نضرب في الثوب، ما حدنا نخدمو حنايا ندورو مع الثوب، نمشيو بهذه الطريقه. يعني الا كانت الخدمه، الا كانت الطريقه الاساسيه ماشي هي هذيك، يعني غادي الجلابه كنت تكون الخدمه ديالك عندك الرانده ديالك زوينه وكلش، غادي يخرج ديفو. بزاف البنات اللي عندهم تبارك الله عليهم الرانده زوينه، ولكن ملي تلبس الجلابه كيكون فيها الديفو افاد الفينيسيون، يعني من تبدي اليد ومن تبدي الكتف، اما يجي القب عوج، اما يجي اليد عوج، اما يجي ربع كبير على ربع. تبعوا معايا هاد الطريقه يعني ناجحه 100%. نبقاو نخدمو بهاد الطريقه حتى نكملو هاد نسيكم.
غادي تخدموا واحد المسافه باش نوريكم مني سالينا الخيط كيفاش نوليو نخدمو. ومن هاد القناه ديالي كنطلب من الناس كل واحد يجلس في دارو ويحاول يملأ الفراغ ديالو بشي حاجه اللي كتعجبو، اما بالمطبخ اما بالخياطه، اما المهم خص كل واحد يجلس في دارو لعل الله يبعد علينا هاد البلاء. غادي نبدل الخيط باش نوريكم كيفاش تبديو من جديد. انا خليت واحد المسافه صغيره باش نوريكم، يعني بقيت نلاقي معكم غادي يجي الفيديو طويل بزاف. خديت خيط اخر، حيد هذا الزائد هنا، ندخل الابره في الخيط في الابره. حنا نخدمو حنا ندورو الساده بهاد الطريقه. نجي لهاد الغرزه التاليه اللي درتها وندخل الابره ديالي تحتها ونخرج. شفتوا لاحظتوا البنات يعني مكانش واحد الفرق بين الورازي. ونبدي نخدم عادي، دائما نكون طالعه الخيط دائري لتحت، نكون هابطه الخيط دائري لفوق. دابا ما كنوريكمش يعني كيفاش تخدموا الملاقيه، نوريكم يعني منين تبديو. دائما باش نلصقوا لكم ناخذوا النص ديالكم ونلصقوا نصكم الاول، ومن بعد نلصقوا نصكم الثاني باش ما تجيش اليد عوجه. ندير الفتوح يعني هذا الخيط اللي راه هنايا حتى تقربوا له. ملي تكونوا تخدموا تحاولوا تزيروا هكا حتى تقربوا له نيشان. هاي الغرزه عاد تقطعوه وتحاولوا تقطعوا نيشان مع التول باش ما يبقاش باين هذاك الشرط ديال الخيط، وتخدموا عادي. دابا غادي نبقى خدامه بهذه الطريقه حتى نكمل نصكم. ونتمنى يكون الشرح ديالي واضح، وما تنساونيش باللايك والاشتراك في القناه ديالي. وشكرا اللي راهم متبعيني، والدرس الناجي ان شاء الله نوريكم كيف ديروا تكملوا الملاقيه ديالكم. يلا بسلام عليكم.